السلام عليكم everyone. I hope that you're faring well. معاكم دكتور أحمد عبد الوهاب. هنتكلم النهاردة عن الطب، وده يمكن topic يعني أنا عايز أتكلم فيه for a reason. أكتر كلية بشوف أو بتسأل عليها هل أنا أقدر أخش طب ولا ما أقدرش أخش طب، أو أكتر كلمة بسمعها فعلا بشكل أنا نفسي مستغربه: دكتور أصلا عايز أخش طب. فحبيت أنا أتكلم معاكم في الطب، وحبيت أتكلم فيه for two reasons. perhaps the first reason انه بما ان انا الحمد لله دكتور اصلا، ففي حاجات انا اعرفها عن الطب اعتقد الناس اللي بره الطب ما بتبقاش عارفاها قوي. والحاجة التانية الحمد لله والشكر لله، بما ان انا يعني رحمة ربنا سبحانه وتعالى ان انا شغال في الطب وشغال في التدريس بقالي 7 سنين دلوقتي. فالحمد لله والشكر لله، يعني انا شايف الاوبينيون اللي اقدر اقوله لك هيبقى بالانسد. لا هو مثلا زي لما حد يبقى شغال في الطب بس ففاكر ان عيوب الشغل العادية دي بسبب الطب، ولا زي اللي بره الطب بس فشايف ان الطب كله مميزات مش عارف ان ليه عيوب. هنخلي الكلام بتاعنا جنرال ان شاء الله قدر الامكان. هنتكلم على 5 points، ودول ال 5 points اللي انا شايف يمكن هنا في مصر اكتر حاجة الناس بتبني قرار انا اخش كليتي عليهم. اول حاجة اللي هي I guess بالنسبة اغلب الناس الفلوس، التخصص ده هل فلوسه حلو ولا لا، الجامعة دي يعني. تاني حاجة السفر، هل هعرف اسافر بيها ولا لا. I guess الجيل الجاي دلوقتي ده بيفكر في الموضوع ده، مع ان جيلنا احنا يعني ما كانش بيفكر في الموضوع قوي، لكن طبعا الموضوع زاد بالوقت. تالت حاجة حتة المكانة الاجتماعية، دي حاجة يعني انا شايف انه احنا هنا يمكن في مصر بنفكر في الموضوع قوي، وعلى فكرة كل العالم بيفكر فيه actually يعني، بس انا شايف ممكن احنا هنا بنديه قيمة كبيرة شوية. رابع حاجة هنتكلم عن اللايف ستايل، يعني هل انا اصلا طريقة او طبيعة الشغل دي مناسبة لمين بالظبط. وخامس حاجة خالص هي الدراسة الجامعية وفترة الجامعة، ويمكن انا مش مديها اولوية قوي كفاليو. انا هتكلم عليها اول حاجة لان هي في ترتيب الاحداث هي اول حاجة بتيجي، لكن انا مش مديها قيمة قوي لان انا شايف معلش يعني انت مهما فترة دراسة كانت صعبة انت عارف انها هتخلص. وانا فاهم بالنسبة اللي عنده 17 18 سنة بيشوف الفيديو هو ده اللي داخل عليه فشايفه اكبر حاجة، لكن صدقني لما تبقى متخرج مثلا بقالك 10 سنين ولا حاجة، او مش حتى 10 اقل من 10، هتبقى شايف دي فترة وعدت، والعمر عامة بيجري بسرعة. ف don't think a lot about it يعني. فخلينا نتكلم بالترتيب كده. اول حاجة فترة الجامعة عاملة ازاي. طبعا فترة الجامعة في طب to be honest هي فيها جانب حلو قوي وفيها طبعا عيب كبير. الجانب الكبير الحلو اللي فيها هي حتة انك فعلا دراسة الطب is interesting بشكل مش طبيعي. طبعا لو انت ميال للحاجات دي، يعني انت ميال للبيولوجي هتلاقي ان الموضوع is very interesting. الطب فعلا انت ما بتحسش انك ماسك كتاب بتذاكره قد ما انت حاسس انك بتمسك قصة، وفعلا هو ده الطب. يعني انت الطب لو فكرت فيه ما هو الا قصة خلق الانسان. انت بتذاكر فعلا يعني الخلق اللي ربنا سبحانه وتعالى وصفه انه في احسن تقويم. انت فعلا الموضوع is very interesting. هتذاكر الانسان من جوه شكله بيبقى عامل ازاي، كل عصب ماشي ازاي، هتذاكر الفسيولوجي واللي هو من الاخر وظائف الجسم بتشتغل ازاي. فدراسة الطب is very very interesting، مثيرة بشكل مش طبيعي لو انت بتحب الحاجات دي اللي هي الحاجات اللي علاقة بالبيولوجي وكده. وفعلا لو فكرت في الموضوع انك بتذاكر قصة اكتر من انك انت بتذاكر منهج ودرجات، فعلا هتبقى interested ومبسوط بشكل مش طبيعي. ده الجانب الحلو. يمكن الجانب الوحش حاجتين. اول حاجة طبعا الدراسة في الطب ما بتوقفش، يعني انت بعد الجامعة لازم تذاكر. وبيني وبينك يعني انا عارف يعني اي حد طالب هيبقى شايف الموضوع ده لا وهذاكر بعد الجامعة بس انت لما بتتخرج وبتشوف انه ده فعلا مهم هتعرف هو مهم. يعني انت نفسك هتذاكر وانت ليك نفس تذاكر، يعني مش طول الوقت بس اغلب الوقت. ده في العموم يعني. ده بالنسبة ممكن فترة الجامعة. طبعا العيب بتاعها الأساسي إنها condensed وتقيلة. هتبقى فعلا في أوقات متضايق من طول الجامعة، سواء بقى يعني المذاكرة أو اللود اللي عليك، لكن أنا شايف دي كلها حاجات في الآخر بتخلص. طبعا هو مش عامل قليل، يعني انت اسأل نفسك تعرف تستحمل الستريس ده ولا لا، وخصوصا لما نيجي نتكلم في اللايف ستايل بقى هنتكلم في الموضوع ده باستفاضة. لكن في العموم اسأل نفسك انت كإنسان ايه رأيك في اللايف ستايل ده او في ستريس المذاكرة ده، وهل ده حاجة انت تقبل بيها وترضى بيها ولا بالنسبة لك صعبة.
في ناس كتير اعرفها بتحب موضوع المذاكرة عادي، يعني مش ده اللي بيفرق معاها. في ناس لا، موضوع المذاكرة فعلا بالنسبة لهم مش احسن حاجة بيحبوها يعني وكده. فده عامل كبير جدا من الكارير بتاعك كدكتور، انت هتقعد فترة مش قليلة بتذاكر، خلي بالك من الموضوع ده. ده كده كل الكلام اللي له علاقة بفترة الجامعة. يمكن انا اختصرت فيها شوية لان انا فعلا شايف ان مش ده اللي تبني عليه الفاينل ديسيجن بتاعك، ان جامعة سهلة ولا صعبة. الجامعة مهما كانت صعبة هتخلص، لكن اللي انت بتبني عليه ديسيجن بجد الحاجات اللي بعد الجامعة. فتعالوا نتكلم في كل بوينت من اللي قلناهم. اول بوينت بالنسبة لي موضوع الفلوس. موضوع الفلوس من التوبكس اللي انا شايف انه بتبقى لذيذة ان الواحد يتكلم فيها، عشان في misconceptions عن الميديسن ناس كتير ما تعرفهاش قوي. الميديسن يعني لو عايزين نسمرايز هو واحد من الجوبز اللي الحمد لله الناس كلها بتشتغل فيه، واللي الحمد لله الافريج بتاعه مش سيء. بس ايه معنى الكلام ده؟ اغلب الناس لما تيجي تسأله عن الدكتور او ايه تخيلوا لما تقوله دكتور، تخيلوا واحد فاتح عيادة بيجيله في اليوم 300 400 شخص. ال 400 شخص دول كل واحد الكشف بتاعه ب 500 جنيه، هو بيحسبها كده. بس انا هسألك سؤال، لما تحسبها كده عمر الراجل ده كام؟ يعني انت بتيجي لي واحد عنده 50 60 سنة وتقول لي ماشي، بس انت ما بصيتش في الاول الدنيا كانت عاملة ازاي. الطب بمنتهى الصراحة لو هنتكلم على الفاينانشال اسبكت، فهو بيسموها هاي ريسك هاي ريورد سيتويشن. الطب من الحاجات اللي انت عايزك تعرف فيه 3 حاجات، لو عرفتهم انت عوضت موضوع الفلوس، او انت فهمت كل حاجة لها علاقة بموضوع الفلوس. اول حاجة هو الحمد لله من الكاريرز اللي ما حدش، يعني في مقولة نسأل الله عز وجل ان هو يديمها نعمة، الطب الحمد لله من الكاريرز اللي ما فيهاش حد ما بيشتغلش. هو العالم كله اصلا فيه عجز في الاطباء، فدايما الحمد لله الدكاترة بيلاقوا شغل. بيلاقوا شغل حاجة وفيري هاي انكم، بالشكل ناس متخيلة حاجة تانية. الطب لا، الانكم بتاعه يعني يعتبر from average to high average، من متوسط لفوق المتوسط الحمد لله. لكن مش الحاجات اللي الناس، الارقام الخيالية اللي الناس بتتخيلها وبتطير بيها، دي حاجة مهمة. يعني الناس اللي بتطير مش ده الكومن قوي. انت الكومن الافريج او above average شوية، ده بيبقى بالنسبة للميديسن عامة يعني. وموضوع الانكم عامة في الميديسن بيتصرف فيه حاجات او بيتحكم فيه فاكتورز كتيرة. اولا الميديسن فيه دكاترة بيكشفوا عيادات بس، دكاترة الباطنة والاطفال والحاجات دي. في دكاترة تانيين جراحين، الجراحات عامة طبعا الانكم بتاعها اعلى من الباطنة والاطفال والحاجات اللي هي بيزد على الكشوفات بس. في فيلدز تانية زي الأشعة، انت اصلا ما بتكشفش على حد، انت حرفيا بتانالايز او بتحلل الأشعة اللي قدامك. والموضوع ده صعب على فكرة وعايز مذاكرة كتير، مش مجرد واحد فني أشعة بيكتب اكس راي، لا الموضوع عايز عمق يعني في التحليل وكده. فالشاهد في موضوع الانكم لو هسمرايزت في كام بوينت. اولا هو الحمد لله كأنك تلاقي شغل في الطب ده بيبقى سهل، ما بيبقاش صعب. الانكم افريج وممكن above average، بس برضو مش الفيري هاي ييلد بالنسبة لأغلب الناس. الحاجة التالتة ممكن عايز اقولها في الفلوس ونقفل التوبيك ده، هو محدش يا جماعة يخش الطب بيورلي عشان الفلوس. يعني دي حاجة مهمة جدا. الطب في فرق بين انا باخد فلوس كويسة وقيمة مقابل سعر. يعني الطب انت بتاخد فلوس كويسة لكن لو فكرت فيها انت ذاكرت قد ايه واشتغلت وتعبت قد ايه عشان الفلوس دي. في طرق اسهل بكتير وكليات ممكن توفر لك الموضوع ده زي كمبيوتر ساينس بطرق ابسط بكتير. ده حاجة. تاني حاجة انه اغلب فلوس الطب متأخرة، يعني ما تتوقعش انك تبدأ تكسب كويس من الطب قبل مثلا 30 سنة 32 سنة. وده اغلب الناس يقول لك طب ما فيها ايه يعني استنى شوية. لا، هو ده بيترجم في ارض الواقع بطريقة مختلفة شوية. perhaps المرحلة هي بعد ما الواحد بيخلص جامعة دي ممكن هتحسوا فيها بالموضوع ده اكتر. فكرة انه مثلا الناس التانية تبقى اخدت social steps او lifestyle steps اسرع، اتجوزوا اسرع for example. ممكن طبعا دي في الاول وفي الاخر اقدار وارزاق، لكن انا بتكلم في الجنرال steps. انت بتحس ان مرحلة الدراسة طولت شوية، والواحد يعني الاول الفترة الاولانية في الميديسن مش the most rewarding financially من ناحية الفلوس. فطبعا الحاجات دي يعني لازم تاخدها في الحسبان. لو واحد لأي سبب مستعجل على موضوع الفلوس فما اقدرش انصحه قوي بالطب، غير بقى لو هو حاسبها انه هيستحمل في الاول عشان بعدين وكده يعني. فده to summarize موضوع الفلوس في الطب عامة. average or above average income. الحمد لله الجوب opportunities كويسة الحمد لله.
ياخد باله بس ان هو مش ده الحاجة اللي بتطير بالشكل اللي الناس متخيلها، وياخد باله انه الانكم بيبقى متأخر شوية وبمجهود كبير برضو نسبيا. قيمة مقابل مجهود مش افضل حاجة to be honest، لكن الحمد لله consistent. يعني برضو دي ممكن ميزة في الميديسن، هو من الكليات اللي فيها الانكم حاجة الحمد لله. ممكن نقول ايه، يعني لو حد بيحب دايما يمشي جنب الحيطة فالميديسن فيه الحتة دي. ميديسن في موضوع الانكم هو كلية من الاخر امشي جنب الحيطة لو انت مش عايز تاخد ريسك. ده قصة الميديسن ببساطة. طيب بالنسبة بقى كده اتكلمنا على الفلوس، كده اتكلمنا على الجامعة. تعالوا نتكلم بقى عن السفر في الميديسن. والله سفر الميديسن فيه ميزة وفيه عيب. الميزة ان عليك طلب، دي حاجة حلوة. لو هتتكلم عن دول زي الخليج فالميديسن من يعني هم طبعا الخليج دلوقتي بيقفل نوعا ما في الجوبز وكده، لكن الميديسن يمكن اخر كارير في كل الكاريرز فيها موضوع التقفيل في الجوبز. في دول زي جيرماني، دول زي يو كي، الحاجات دي بتبقى عايزة دكتورز، وده طبيعي لان الطب فيه عجز في العالم كله. وهنعرف سبب العجز ده بعدين، يعني في حتة اللايف ستايل هنفهم ليه العالم كله فيه عجز في الدكتورز، جاي لك مش مستعجلين. ده لو هنتكلم على ايه، لو هنتكلم على لو هنتكلم على موضوع السفر كفرص، هل فرص كويسة ولا لا؟ فرص I can say better than most careers. يعني لو عايز اقول الموضوع كده، يعني فرص السفر مش زي ما الناس متخيلة هتجيلك في كل وقت، لكن هي احسن من باقي الكاريرز to be honest، ما عدا exceptional computer science مثلا في in some cases. ده الجانب الحلو في انه السفر بتاعه كويس. الجانب الوحش في الموضوع انه requirements السفر في طب عامة بتبقى كتيرة، وده لانك انت كدكتور دورك مهم جدا وكريتيكال، او يعني في خطر شوية. انا دلوقتي فكر في الموضوع مكانهم، انا واحد في بريطانيا هجيبك تشتغل عندي ازاي وانا مش متأكد تعليمك ايه الاخبار وحاجات زي كده، وانت بتتكلم انك بتلعب في جسم البني ادمين. ف it really requires a lot of effort to be put into it. فتعالوا اكشن نتكلم على الحتة دي. لازم التحضير، يعني الطب فرص السفر كويسة، لكن التحضير للسفر بيبقى متعب اكتر حتى من بعض الكاريرز التانية. for example سفر الطب مثلا محتاج معادلات، انت محتاج تعمل معادلة السفر البلد اللي انت هتروح. في بلاد زي امريكا مثلا لا، بتطلب انك تعادل البكالوريوس، يعني انت بتعادل ال6 سنين اللي فاتوا بدون مبالغة بحاجة اسمها المعادلة الأمريكية. دول تانية زي ألمانيا متطلبات، لو أنا قلت لك مهندس هيسافر ألمانيا أو أي تخصص تاني هيسافر ألمانيا، موضوع اللغة بيطلبوا منهم B2 وخلاص. لكن أنت كدكتور لا، هو أنت هتتعرف إنك هتتكلم مع الناس ألماني وهتسمع منهم أمراضهم وشكواهم بالألماني، فبيهتم نعملك امتحان لغة طبية ألمانية بالكلام. يعني اللي قصدي أقوله فرص الطب أفضل من كتير من الكاريرز to be honest لكن في السفر، لكن قصاد ده المتطلبات للسفر دايما بتكون اتقل من باقي الكاريرز، وده عشان الدور اللي انت بتلعبه. ده ملخص موضوع السفر في الطب. وحاجة تانية تتقال، التخصصات اللي بيبقى عليها اقبال في السفر في الطب بشكل اكبر هي التخصصات اللي هي فيها ستريس، زي العناية، زي الطوارئ. التخصصات هي stressful شوية كطبع يعني generally speaking. نيجي نتكلم بقى على اللايف ستايل. اللايف ستايل في الطب هنا بقى يمكن دي الحتة اللي محتاجة انك تفكر كويس قوي. اللايف ستايل بتاع الطب، اللايف ستايل الطب من الكاريرز اللي فعلا اللايف ستايل بتاعها تقيل شوية، وهو لانك انت مش وظيفة قوي. يعني انت الطب اغلب شغلك في المستشفيات هيبقى شفتات، يعني تعمل حسابك انك هتشتغل مثلا من 8 الصبح ل 8 بالليل، او من 8 بالليل ل 8 الصبح، حاجات كده. او انك هتشتغل عيادات، لكن ده ما بيبقاش في الاول، وطبعا برضو العيادات محتاجة experience كويس. اعمل حسابك ان اغلب الفترة الاولى من حياة الدكتور بيشتغل في مستشفيات حكومية، وطبعا يعني المستشفيات الحكومية التعامل فيها صعب شوية، لكن انت لازم تتعامل فيها عشان تكتسب experience. فاللايف ستايل الطب فيه عيبين كبار. اولا هو فعلا تقيل. تاني حاجة انك لو عايز تعمل اي حاجة جنب الطب فبتضطر تعمل تضحيات معينة. تعمل حسابك على ده. هل انت عايز تشتغل في كارير الميديسن بس وتركز فيه، ولا انت حد زي حالاتي انا مثلا اللي هو
يعني لا، هو اصلا انا كنت على نفسي بحب التيتشنج جدا، وبحب الامريكان دبلومه بشكل مش طبيعي، الانجليش بورشن فيها. فكنت واخد قرار من قبل ما اخش جامعه ان انا هدرس انجليش في الامريكان دبلومه اصلا. فالحمد لله ربنا قدرني على ده ووفقني فيه. لكن اللي قصدي اقوله لك، الميديسن بيزاحم قوي اي كارير تشويس او اي لايف تشويس تاني هتعمله. السوشيال لايف في بعض البرانشز في الميديسن فعلا صعبه، فخد الموضوع ده في الحسبان يعني. خد في بالك انه اللايف ستايل بتاع ميديسن مش اسهل حاجه في اغلب البرانشز. يعني في بس 4 أو 5 تخصصات هم دول اللي ممكن نقول اللايف ستايل فيهم كويس. انما حد جراح، حد عنايه، حد نسا، حد عظام، جراحه عظام، يعني حد التخصصات دي ما يبقاش عامل حسابه قوي على حته اللايف ستايل شويه. الورك لايف بالانس في الميديسن طالما انت عايش جوه مصر مش اسهل حاجه. بره مصر الموضوع اقل شويه لكن مازال موجود. فيمكن كده احنا اتكلمنا generally speaking على ال 5 points quickly. اتكلمنا على حتة التعليم، اتكلمنا على حتة الفلوس سواء جوه مصر او فرص السفر بره مصر، اتكلمنا على حتة السوشيال ستاتس. طيب هنا بقى السكشن الاخير اللي هو امتى تخش طب وامتى ما تخشش طب. لو انت هدفك الاساسي الفلوس، يعني ده السبب الاساسي والدرايفنج فورس انك عايز تبقى دكتور، فانا شايف على رأي دكتور عبد الرحمن زكي الهاشمي لو حد يعرفه، انا شايف ان في طرق اسهل من كده وقيمة مقابل مجهود افضل من كده، وهو كمبيوتر ساينس. فعلا حط كمبيوتر ساينس، فكر فيها، قيمة مقابل مجهود كويسة جدا، فرص سفر على فكرة كويسة، وفرص شغل في مصر كويسة جدا. فلو انت هدفك الاساسي الفلوس، فكر مرتين قبل ما تخش ميديسن. لان ميديسن هي ايوه لو حد بيبص من بره هي financially rewarding، لكن لو هنتكلم على قيمة مقابل مجهود ما اقدرش اقولك ان هي افضل حاجة من ضمن الكاريرز في القيمة مقابل المجهود. انت لما بتبص على دكتور بيشتغل في عيادة وبيدخل فلوس كويسة، ده اللقطة اللي حضرتك بتشوفها لما تروح العيادة. لكن ما شفتش ان الدكتور ده اولا قعد 5 سنين، دلوقتي عشان زمان كان 6 على وقتي انا لكن دلوقتي 5، 5 سنين جامعة زائد 2 امتياز زائد 3 سنين نيابة جامعة بدون مبالغة in some cases غير آدمية. بعدين حضر ماجستير، بعدين اضطر يقعد يذاكر للدكتوراه، بعدين اضطر ان هو يطور من نفسه لحد ما بتشوفش كل ده اللي هو بدون مبالغة بروسس. بتتكلم اللقطة اللي انت بتشوفها العيادة دي قبلها والله والله ورب العزة ما لا يقل عن 15 سنة شغل، ده لو احنا ايجابيين. يعني فعلا فعلا very very late financial rewarding. دي حاجة مهمة تاخد بالك منها يعني. فلو حد هدفه الاساسي الفاينانسز ما اقدرش انصحه بطب قوي. لو حد هدفه الاساسي البرستيج نفس الكلام. my personal opinion انا مش شايف ان البرستيج يستحق الشغل والافورت ده. however انا متفهم يعني ليه ممكن حد يفكر في الموضوع ده. والله انا شايف حته البرستيج لو باقي العوامل بتزوقك ناحيه الميديسن فكر فعلا تخش عشان موضوع البرستيج وتدي وزنه. لكن لو باقي العوامل بتزوقك في الاتجاه ده، لو حد عايز يخش الميديسن عشان هو interested في الميديسن وفي الطب، خش من غير ما تفكر. يعني انا دايما رأيي eliminate the other options first. طبعا خلي الطب دايما اخر حاجة بتفكر فيها، مش عشان هو اختيار وحش لكن لان هو اختيار فيه تضحيات كبيرة. فتأكد انك فعلا عايز الحاجة دي لدرجة انك مستعد تضحي عشانها. خد بالك من الموضوع ده في الحسبان. فده رأيي يعني البيرسونال. انا شايف لو فعلا لو انت بتحب الميديسن وبتحب الفيلد وبتحب الجانب الانساني اللي فيه، فكر فعلا فعلا فيه. حاجة اخيرة اقولها، يعني انا شايف بصراحة لو هدف الاساسي الفلوس زي ما اتفقنا مش احسن حاجة ميديسن. لكن انا شايف لو انت الباكج على بعض شداك، يعني انت عجباك الدراسة دي، عجباك التعامل مع عيانين، عجبك دور الدكتور في انه يعالج الناس، عجبك انك تبقى في عيادة وبتكلم الناس وبتشرح لهم الامراض بتاعتهم، لو الباكج دي على بعض عجباك really think about medicine. يعني it's a really really interesting college. وفعلا لو رجع بيا الزمن I don't think اني كنت اخش اي كلية تانية، لان فعلا الميديسن is really nice و is really interesting. فيمكن دي كده كانت يعني 20 minutes دردشة كده سريعة نوعا ما عن المزايا والعيوب بتاعة الميديسن، عشان قبل ما حضرتك تاخد رأيك يكون عندك as much data as possible. وربنا يوفقك يا رب ان شاء الله.
اشوفكم على خير باذن الله، وربنا يوفقنا كلنا للكاريرز اللي فيها الخير لينا. ويا ريت نفتكر اهم حاجه ان الكارير ده في الاول وفي الاخر رزق ربنا سبحانه وتعالى، رزق ربنا هيسوق ليك باذن الله. اشوفكم على خير، السلام عليكم.